L'accueil اللي عطانا ملي دخلنا المغرب. وليد، كنعرفوك مدرب صبار، شخص صبار كيصبر، شخص كيصبر بزاف. صبرتي على الانتقادات في الاول، ما كانوش انتقادات، هما اكثر من هما ملاحظات. كيفاش خديتيهم، حولتيهم لطاقة ايجابية اللي شفناها واللي شافها كلشي في Coupe du Monde؟ كيفاش؟ ما فهمتيش. انتقادات بزاف ديال كانوا في الاول كيقولوا وليد ما اختارش هذا الاسم، ما اختارش هذا اللاعب. فمن بعد انت حولتي داك الشيء، وحتى منادات لبعض الاسماء حولتيه لطاقة ايجابية. كيفاش تحول لطاقة ايجابية؟ لا، شوف، انا la critique ما عنديش مشكل عليها tant qu'elle est constructive. بحال اللي كنقول، خصك تقنعني ملي عندك الصح، وخصك تقنعني في des choses اللي concrètes. كنعقل واحد المرة كنت دوزت في واحد الراديو وكنت قلت غندير واحد l'effectif اللي خصني ندير واحد groupe باش يعيشوا بعضياتهم. كاينين اللي غيجيو، خصني نرد البال على l'ambiance ديال الفرقه. وكانوا الناس خارجين كيقولوا واش باغي دي جي. ملي قلت الناصيري خصو يخدم، خصني un attaquant اللي كيخدم، قالوا واش هذا باغي stoppeur ولا attaquant؟ هادي par exemple هادي ماشي des choses constructives. وهاد الناس اللي كانوا كيهضروا ما عندهم ما يديروا في الكره الوطنيه، بحال اللي كنقول. Donc quand il y a la critique constructive في ال groupe، في la tactique، علاش دار هادشي، مرحبا، on peut parler. Après les critiques، بحال اللي غنقول لك، je suis habitué. انا بديت في الفوس، بديت حتى قبل الفوس، بديت adjoint ديال رشيد طوسي في المنتخب. Donc انا كنت un peu habitué على ديك les critiques un peu négatives، على ديك les critiques اللي بحال اللي كنقول في الخوا. Donc ça m'a protégé. هاد l'expérience هادي عاونتني باش ما نسمع والو ونمشي في le projet ديالي، باش ال groupe اللي غنختار يتقاتل معايا ويدير اضافه. والحمد لله في الاخر هادشي اللي طرا. وماشي علاش اليوم درت demi-finale غنجي غنقول انا اللي كنعرف ولا انا اللي كنحكم. بالعكس، كنت نقدر ندير غلط، ويمكن درت غلط في كاس العالم. الحق مشيت مع les valeurs ديالي ومع les principes ديالي، وهذه اللي كيهمني. وليد، قبل يعني الماتش الاول contre كرواتيا، من بعدها مباشره، ما بغيتش نرجعوا للتفاصيل ديال الماتشات بزاف، ولكن كان في التصريحات ديال وليد كيهضر كيقول باقي ما بديناش. هذيك باقي ما بديناش ما فرحاتش المغاربه، خلعاتهم. وليد فين باغي يمشي؟ كان من الاول كيبان وليد عنده شي حاجة باغي يقدمها في هاد Coupe du Monde، او لا تايق بزاف، وهذيك الثقة من بعد ولات حقيقية فاش في ال demi-finale. المغاربة كيسولوا منين جات الثقة ديال وليد. انا باش نكون معك واضح، الناس بزاف بغاو يربيو ولادهم بالطريقة اللي ولا وليد كيديرها، ديال النية والصدق، ديال النيه. شنو هو السر ديال وليد؟ لا، شي حاجة اللي صعيبة لي. شفتي، انا غير مدرب ديال الكره الصراحه، وكنمشي على العقل ديالي، كيفاش تربيت وكيفاش خدمت وكيفاش وصلت. انا حتى واحد ما حتى لي شي حاجة في الخدمة ديالي. مشيت ديما بالخدمة ديالي باش نوصل، بالثقة ديالي، وفحال اللي تربيت ديما. انا تعلمت ملي خدام وملي كتعطي le maximum، normalement كتوصل، واخا خصك الوقت، واخا خصك تصبر، غتوصل. والحمد لله الله سهل عليا. كاينين اللي malheureusement واخا كيديروا هذا الشيء كلشي، مرة مرة ما كيوصلوش. ال message اللي نقدر نوصل لهم، ما يطلقوش، يبقاو خدامين، يبقاو يثيقوا في راسهم ويصبروا. الصبر هو كل شيء. تا هو كاين الصبر، كاين النيه، بالحق كاين الخدمه. ولا عندك هاد les qualités، ان شاء الله علاش ما توصلش؟ ومن بعد خصك شوية الزهر، بالحق الزهر كيعطيه لك الله مني ولا صبرتي. وليد، بزاف تربط الاسم ديالك بمنتخب برازيل، سواء اشاعة سواء كتب سواء حقيقه. بزاف قالوا بان وليد تلقى بعض، ما نقدروش نقولوا تلقى عروض، ولكن تلقى بعض اغراءات. واش كانوا اغراءات الوليد من بعد Coupe du Monde او في Coupe du Monde؟ لا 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 لا، ما كانش هادشي، parce que بعدا انا مع les conseillers ديالي ما كانش حتى باب محلولة باش نشوف شي حاجة اخرى. عندي contrat مع الجامعة وراني فرحان مع بلادي، وعندنا des objectifs. جيت دابا غير 4 شهور. L'objectif الاول، باش ما نكذبوش، ما كانش نمشيو حتى ال finale Coupe du Monde. كان voilà نديرو le meilleur parcours possible، نبدا نبني ال groupe ديالي على ال futur، وان شاء الله علاش لا في le futur نديو Coupe d'Afrique، وهذا اللي كيهمني. Donc voilà، انا م concentré 100%. الحلم ديالي الناس كيعرفوها، هي ان شاء الله علاش ما نمشيش ندرب في l'Europe. بغيت نكون un entraîneur marocain، الشعب تا هو يفرح يشوف واحد اطار وطني يدرب فرقه كبيرة في l'Europe. وهادشي هو الحلم ديالي مور البطوله، مور المنتخب ان شاء الله. من بعد نقدر نشوف هذا le projet هذا. بالحق اليوم اللي كيهمني هي بعدا نفرحوا اللي درنا، نرجعوا الخدمة باش ان شاء الله نكونوا موجودين pour la prochaine Coupe d'Afrique ان شاء الله. جبتي وليد البطوله، جبتي الخدمه، رديتي الاعتبار من الحظ ومن الزهر اللي قلتي حيت الخدمة كاينه، رديتي الاعتبار اللاعب المحلي ديال البطوله، سواء اللي تكون محليا سواء اللي ولد البطوله، بحال برقم واحد هو يحيى عطية الله. كلشي قال بانه كاين واحد السر حتى ربما في الخطاب، في شي حوايج اللي عندهم علاقه، لان عطية الله اليوم كياخذ ثالث احسن arrière gauche في Coupe du Monde. شنو هو السر ديال هذا التالق ديال اللاعب المحلي ولا اللي عنده تكوين محلي؟ وعلاش ما بانش الفرق مع اللي تكوين برا؟ لا، علاش؟ بحال اللي قلت، ما كاينش. انا بغيت نحيد ديك هادشي ديال المحلي ما محليش. وملي دخلت قلتها، انا اللي كيهمني هما les joueurs اللي يقدروا يعاونوني في l'effectif وفي الكره وفي ال système de jeu ديالي. وتقدر تلعب في اي بلاد وتا في البطوله، ولا عندك des qualités ولا تقدر تعاوني، علاش لا؟ وفهموها الدراري. وشفتي لعبنا مع الدراري ديال البطولة والدراري ديال تشيلسي والدراري ديال باريس سان جيرمان، والدراري فهموا اللي مهم اللي كيدخل خصو يقضي الغرض ويتقاتل. ويحيى ولا يحيى جبران ولا داري اللي مشى غير دابا 4 شهور على برا، ولا تاكناوتي ولا تبانون، عندنا بزاف الدراري اللي تكونوا هنا وخرجوا على برا ومازال هنا في البطولة اللي يقدروا يجيو. وال message اللي بغيت نسرد في هذا كاس العالم هو هذا: ولا راك في البطولة خدم، ولا خدمتي ولا راك régulier وراك مزيان، تقدر تجي معنا. هو سؤال شوية يقدر وليد عنده الحق واش يجاوب عليه ولا لا. واش كاين شي شروط من غير كره عند وليد الركراكي اختيار اللاعبين ديال المنتخب، خاصة انه بزاف كيهضر على الانضباط؟ الانضباط كنهضروا على يكون ما كيديرش المشاكل بزاف، خاصة وبان بان ال groupe كله كان متحد. واش وليد كيأصر على هذه النقطه، خاصة ان كانت مدربين اخرين ما كيركزوش عليها بزاف، تربيه بين قوسين؟ وبالعكس، ولا شفتي ال groupe اللي هزيت، بزاف الناس قال يمكن حماق ركراكي ملي كتجيب عبد الرزاق حمد الله، الناس كيقولوا كيدير صداع، حكيم زياش، مازراوي، بزاف الدراري اللي عندهم caractère، الدراري اللي باغيين يلعبوا. في الاخر دوزنا 5 سيمانات بعضياتنا في واحد l'hôtel في واحد بلاد اخر، وما كانش حتى problème، حتى مشاكل. وانا بالنسبة لي c'est le meilleur titre اللي دينا، هي دوزو الدراري واحد الشهر بيناتهم باحترام، واي واحد فهم le rôle ديالو، وملي حطيت له تقاتل، وملي ما كانش كيلعب كان كياكد ملي ما خصوش يلعب، وملي كان كيدخل يتقاتل. Donc بالعكس، انا le choix ديالي درتها على ال système de jeu ديالي، على ال groupe، على les profils ديال اللاعبين في les postes، شكون اللي يقدر يدخل معايا، شكون اللي ما يقدرش يدخل. و voilà c'est. ومن بعد ما كانش عندي بزاف الوقت باش نعرف هاد ال groupe، donc à un moment donné bien sûr هزيت شي واحدين parce que كانوا قبل، وهزيت شي واحدين علاش كنت كنعرفهم ويقدروا يتادابتاو دغيا على ال système de jeu ديالي. بالحق ما كنديرش ديك بحال اللي باغيين يقولوا الناس un peu de politique ولا un peu de social. اللي جبت بانوا لي في الاول باش يعاونوني. هضرت على le système، وحنا ما نقدروش نفهموا في le système بزاف، ولكن التقنيين هضروا على ان وليد فاجئ الكل ان ما كيلعبش غير كاتيناتو بوحدها ولا خصوصا مع فرنسا ابطال العالم واللعابه اللي تقريبا واحد فيهم يقدر يساوي ملايين الدولارات، وبان بان المغرب domina فرنسا. واش وليد هنا اللي كما كيقول بان الطموح ديالو هنا سنوات ربما يدرب في اوروبا، واش باغي يجيب واحد الفلسفة وفكر جديد اللي بغى يبينو في كره وبغى يبينو باش ما يبقاش يتحقر ذاك اللاعب او المدرب الافريقي والعربي؟ لا، اللي كيهمني انا كنمشي مع les idées ديالي، que ce soit tactique و بحال اللي قلت، انا ماشي جديد في الكره، دابا 10 سنين كندرب. دوزت، كان عندي la chance نبدا adjoint مع رشيد، حتى لي واحد فرصة اللي كبيره. ما كنت هزيت les diplômes ديالي وجيت direct في احسن فرقه اللي تقدر تدرب، هي المنتخب. من بعد الحمد لله طحت في الناس في الفوس اللي حطوا واحد الثقة اللي ما يمكنش. كان عندي 37 باش تحط له فرقه عمره ما درب، que ce soit سي حجوي ou bien محمد زغاري اللي جابني وحتى لي un contrat sur du moyen terme، واحد projet اللي تعلمت فيها بزاف. Voilà la carrière ديالي بنيتها. تيق في راسي. هادي يمكن c'est un inconvénient لشي واحدين، mais pour moi c'est un avantage. Mais voilà, l'objectif ديالي هي، comme j'ai dit à mes joueurs، خصنا حنا المغرب خصنا نزيدوا في الاضافة ديالنا، اما tactique اما تكنيك. خصنا تبقى عندنا ديك le cachet ديال اللاعب المغربي، mais il faut être aussi tueur باش نديو les titres، parce que اللي كيهمنا دابا هي المغرب دي les titres ان شاء الله. الوليد مع le FUS، خصوصا مع الوداد، لانه في ظرف عام حقق البطولة الشامبيونز ليغ، عرفوه بزاف بانه مدرب ما كيشبعش، لانه كيقول دائما فيكم الجوع على اللاعبين ديالو. واليوم هو في ال demi-finale ديال ال Coupe du Monde. واش ولا الثقل كبر، خاصة ان كما قلتي les objectifs مع الجامعة كان غير نمشيو مزيان في Coupe du Monde، دابا ولا demi-finale؟ واش حتى في الكان غيتبدلوا les objectifs، ولا بالنسبة للوليد غادي بنفس le système وبنفس الرؤية الواقعيه؟ لا لا، les objectifs باينين وما غاديش نتبع، وقلتها بزاف مرات. جيت باش ندي les titres، وديما كيهمني. بحال اللي كنقول، ملي كان اجنبي كيمشي لل quart de finale كنتو فرحانين وكنتو كتقولوا خصو الوقت وخصو projet. انا بغيت نبدل هذه العقليه، وقلت حتى الرئيس، انا جيت ولا ما درناش demi-finale في 2024، ال contrat ديالي غيسالي وما عنديش مشكل، وواحد اخر خصو يجي مورايا باش يدي Coupe d'Afrique. وانا غنبني هاد الفرقة باش نوصلوا بعدا لل demi-finale، ولا ما وصلناش ما عنديش مشكل. Pour moi c'est logique، il faut donner des objectifs élevés باش توصل، et c'est le nouveau mindset اللي بغيت نوصل الكره المغربيه، ما نبقاوش نتبعوا. Et la responsabilité ديما هزيتها، بحال ملي جيت الوداد سينيت عام، قلت ال président اما ندير الشامبيونز ليغ اما نمشي في حالي، وهادشي اللي درنا، الحمد لله، كتب لي الله. بالحق j'ai pas de souci، si je dois échouer j'assumerai، mais l'objectif bien sûr هي نديو la Coupe d'Afrique. وليد، تقريبا اخر جوج اسئله. نبداك بسباط باتريك، كان هو اول سباط ديال وليد من جارو البرتغالي. رسالة للاولاد الصغار. الاولاد الصغار ولاو بزاف، كلشي دابا كيسول، وهذه فعلا حقيقه، انه كيسول باغي يدخل ولادو للكره. الوليدات اللي باغيين يلعبوا كره، اللي باغيين، اللي عندهم كيف ما قلتي نقص، ولا عندهم مثلا نقص مادي، ولا مثلا يقدروا والديهم امكانيات، او لا عنده الدراسة ولا، شنو تنصح الوليدات اللي ولاو كيشوفوا من المنتخب دابا انهم بغاو يلعبوا كره، ما بغاو يديروا حتى شي حاجة اخرى؟ وهو الحاجة اللي نقدر نقول لهم يردوا البال، اللي مهم هي القرايه. Les statistiques صعابين، فيمكن في 1000 دراري، 1000 enfants، يمكن كان غير واحد اللي غيكون professionnel. Donc voilà، ما تقدرش تامن بكل شيء غتدوز الكره، ولا carrière d'un footballeur elle est courte. دابا même en France دازت 6 سنين. Donc voilà، اللي اول حاجة هي تقرا. Bien sûr, il faut suivre ses rêves, il faut se battre، تعطي ال maximum، mais en contrepartie القراية هي اللي مهمه. وهذه اللي خصهم يعرفوا اما الوالدين اللي كيقمروا ملي اللاعب ديال ولدهم يقدر يكون كويري. القراية هي اللي مهمة والتربيه. اخر سؤال، بدينا بالجمهور، سالوا رسالة وليد للجمهور، وخاصة المتابعين ديالو في البطولة اللي كانوا بزاف، يعني كيف ما قلت لك كيهضروا على وليد كملهم، انه بدل بزاف الافكار للناس بزاف، كلشي كيهضر على النية والصدق. لا، نقدر نقول الجمهور، شوف، الجمهور ديال المغرب والجمهور ديال الكره ما يمكنش، وقلتها في كاس العالم، يمكن احسن جمهور في العالم. وبينا احنا في كاس العالم باش تشوف الدراري ولا الناس ولا حتى الوالدين ولا المراة تجي حتى لقطر باش تفرج في المغرب بلادها. كتشوف الروح ديال المغرب كاين، واخا تعيش في كندا، في امريكان، في فرنسا.